الجوية يعني مع الاسف الله يساعد الجمهور، يعني الجمهور اليوم تحمل، الله يساعدهم اللي كانوا موجودين هناك حتى يشوفون اكو قسم مساندين للادارة حتى يشوفون المعاناة، لان هاي الادارة ما راح توصل الفريق الى بر الامان. كلها طلعت مظاهرات ضد الادارة، مجانين، التراس، رابطه، كل المسميات طلعت ضد الادارة، اكو ناس بعد مساندة لهاي الادارة. كابتن اكو، خلينا اكون صريح، اكو قسم اللي طلعوا مظاهرات هم بجانب الادارة. بعد شنو طالع تظاهرة ويطالب بالاقاله؟ بس مجرد شكلي. شلون يعني شكلي؟ والله بس مجرد من تجي يوصل رسالة انه يوصل رسالة، مو ولا رسالة ولا انت بعد المظاهرة راحوا اجتمعوا ويا الادارة نفسهم هذول اللي يطلعون يصرحون يحجون. يعني شنو مطالبهم كانت؟ طبعا مطالبهم كل واحد اخذ له كم حصة ومبلغ وسكتوا وعبروا وروح. والله هي المشكلة الازلية في نادي القوة الجوية، اذا ما يصفون. انا ليش حتى باللقاء السابق قلت لك شوف انت حتى لو تستقال الادارة اكو مشكلة، تبقى هاي المشكلة ازلية. الهيئة العامة اذا ما تصفي الهيئة العامة وتطرد هذول المنتفعين ما يصفى نادي القوة الجوية، يبقى نفس المشكلة. انا ما اعرف اذا اعطيت رايك او ما اعطيت باللي صار بالمشاجره الاخيرة بالقوة الجوية، بس يعني اتمنى اسمع رايك.